السلام عليكم، داركم مصطفى عبد العلام تونس دائما، ان شاء الله تكونوا بخير خاوتي وصحة رمضانكم. خاوتي، الفيديو هذا راهو spécial 100% مشطوب، pas plus. Déjà مانيش راح نديرو في اليوتيوب، راح نبعثو في ال message. ان شاء الله المشطوبين كامل يسمعوه مليح مليح ويبارطاجيوه مع خاوتي المشطوبين باش ما يبقاوش كما يقولوا يلعبوا بينا ولا يكلحوا فينا. هو كاين زوج حوايج راح نهضرهم اليوم، هي حول المبادرة اللي اقترحوها جماعة، و même temps على البارح واش هضر شامخ على الانتخابات وبحال وشي. نسيو ونفهموا الجماعة. ان شاء الله يا جماعة تفهموني وتبارطاجيو الفيديو هذا باش هكا راهو عملك كل ما يشوفوا المشطوبين يفيقوا وفايقين، كل ما يزيدوا يترعبوا ويجيو يكسروكم. هما ما كانوا ولفتوا بها وتعرفوا. نبداو بالمبادرة. المبادرة ما نجبد حتى اسم الجماعة، هي وقيلا la majorité تأديبي كما يا أخي. حنا دوك المشطوبين علاه نقولوا رانا في النضال، النضال السلمي bien sûr. علاه نقولوا رانا نناضلوا على الحقوق؟ هذا ماهوش نضال. اي مبادرة تجي قبل اي يعني فعل ميداني ماهيش مبادرة. واحد يزيدو روندا، لأنها هذه المبادرة ما عندها حتى وزن. وقتها جاتكم المبادرة هذه؟ كي شافوا المشطوبين بداو يفيقوا تاع الصح، راهم يتبعوا فيكم bien sûr. كي شافوا المشطوبين بداو يوقفوا على رجليهم au sens propre du mot، تما جابوا لكم هذه المبادرة. انا ما نحكيش على الجماعة اللي راهم في الجماعة، non non non. عييت من casse-tête كيما يقولوا، عييت نهضر على ناس ما c'est bon bloqué في راسو. واش حدا نهضر عليه؟ انا ما نقولكش خاين، يخدموا به كي صباح الخير، يبيبيولو يخدموا به اي حاجة يقولوا هادو c'est bon، وهما يتبناو الحوايج هذوك خاطر مشتاقين المعرفة. هذا ما كان، وعن بالكم مشكل وراء المعرفة. كيفاه تجي مبادرة ومشطوبين قاعدين يحوسوا على لم الشمل وكيفاه يديروا وكيفاه يكونوا رواحهم؟ اي مبادرة يا جماعة قبل خدمة تاع ميدان ماشي مبادرة. نفكركم بعد حوش المخفي واحد زوج، بعد تاسيس التنسيقيه، واش جات؟ مبادرة من عند جنرال الحمالي و commandant غضبان. شوفوا la pression اللي داروها الجماعة في 2017 18 19 و 20، جابت المبادرة هذه اللي طيحت ب grade général يقعد يتحاور مع كبرانات. شفتوا العمل الميداني؟ هما ما جاوش باش يسويوكم، جاو باش يزيدوا يقسموكم، قسموكم على ثلاثة ودخلوا لكم الخبرة وخرجوكم على موضوع المشطوبين، الموضوع التسوية، خرجوكم complètement. المبادرة هذه واش جابت في الفتنة؟ جابت جماعة العقد، نهاية العقد، قال لك انا علاه présenter لي انايا كيف اسمه تاديبي؟ عنده الحق، ما يحسب الجمرة غير اللي كواتو. تسمى نهاية العقد مشطوب mais ماشي كيما التاديبي. Oui، على خاطر خرجوكم على الموضوع tout simplement، خرجوكم على النضال اللي تاسس في بجاية التنسيقيه واللي كانوا يمشوا به جماعة من قبل، قبل ما يجي دحماني ويرش القضية 92 2011 ويدخلوا الفرخ هادو، الدري هادو والبغوله هادو اللي ما على بالهمش وين صراحة. نقول لكم 92 2011 la majorité كيف يشوفوا في التسوية؟ هم يشوفوا فيها طمع. شافوا الشعب ناض وشافوا ازمات وشافوا لا وشافوا كيف اسمه ال chômeur اللي في زوج ملايين. احبس، حنايا كنا عسكر خدمنا الارهاب كيما 4000 تسواو، بالك حنا نديو شهرية. هذا هو النضال تاع المشطوب 92 2011، طمع. انا هذيك راح غير قواده، المبادرة قواده يا جماعة. المبادرة رايحين يا جماعة، كيفاه انا مظلوم نروح عند الظالم وانا ندير المبادرة بلا ميدان، بلا aucune organisation، وين الجماعة ماهمش متفاهمين؟ ان شاء الله تنجح المبادرة هذه ويوصلوا وزارة الدفاع. ووزارة الدفاع واش دير لهم هذاك الوقت؟ باش نتوما اللي جيتو راح ترشهم بالسم. هازيدكم سم واحد اخر، خليكم تفتنوا تزيدوا ديروا. Non يا جماعه، non non، نضال حاجة واحدة اخرى، نضال ثقافه، نضال تربيه، ماشي ارواح برك وجيب la radiation. راني مناضل، راني درت الجبل، راني كافحت الارهاب. هذاك ماشي حق، هذاك ذل. ان شاء الله تفيقوا، يعني تكملوا تكونوا رواحكم ونلم الشمل. هذاك هو المخوف، ماهمش حابين وما يخليوكمش، خاطر نتوما ما كنتش في المستوى باش تدافعوا على رواحكم، ما كنتش قادرين وما تقدروش، bien sûr. نرجعوا للاخ شبخ. شبخ، والله شفت الفيديو تاعك البارح، والله متاسف يا اخي، كارثة عظمى. كيف تروح الانتخابات قبل الانتخابات؟ شكون اللي قال لك تبون هذا الرئيس هذا هو اللي راح يقعد؟ بالك يجبد روحه، بالك يتكاو عليه، اي تبرك مولاه فوق سي محمد. En plus قضيتنا حقوق، حقوق يعني l'encre، ال bleu sur le papier، يعني الكتيبه، حقوق، قوانين. احنا واش دخلنا؟ نحب نفكرك عيسى، الدستور واش قلت عليه؟ قلت الحقوق راها في الدستور. نزيد نفكرك، فوتيو بقوة افلان. عم بالك normalement يا عيسى، يعني الهيبة تاع التنسيقيه وتاع المشطوبين في 58 ولايه، normalement هما اللي يجيو يسلموا على رجلينا. اكبر حزب ولا اكبر تجمع في الجزائر درك من الحراك حتى لهنا، والله ما هو الشعب، والله العظيم هو منتسبي العسكر، وعلى راسهم المشطوبين les initiateurs. كيف تدي المشطوبين في السحن للانتخابات؟ À ce point يعني ما عندناش قيمه، à ce point يروح بهم لا فلان لا لاندي. هذوك كامل تاع ال trafic وتاع الكذب وتاع السرقة وتاع منافقين كامل، يخدموا لولادهم ويخدموا غير لرواحهم، عمرهم ما يخدموا الجزائر. يعني la façon اللي راك تخدم بها يا عيسى ما تجيب والو. شوف ونعلمك يا عيسى، اقسم بالله العظيم راني متاكد منها. شوف المشطوبين عمرهم ما فوتوا، اللي كانوا يروحوا ال vote يديروا نش من جماعتهم باش يبروفيتيو، يعني مستفيدين كيما راس الدربوكه والجماعة وكيف اسمه صواب، صواب اللي خرج ضرب فيها كوستيما وضعف وزار فيها تصويره، وهذا هو الممثل تاع المشطوبين. يا صواب يا صواب، قضية المشطوبين قضية كبيرة كبيرة كبيره، ما تسحقش واحد مراهق درك يقول لك علاه تهضر عليك غير ما نخرج من الحبس. الحبس كاع ما شفناه، مرحبا ما من deuxième fois، مرحبا ما تهضروش. النضال ما يسحقش المراهقين، النضال يسحق ناس مثقفين وناس متربيين bien sûr، ماشي n'importe qui يروح دير. ها حطيناك على راس هاد المبادرة هذه، واش غتقول له انت؟ السلام عليكم، غتقدم له روحك؟ انت ما عندكش même pas livret militaire، ما عندكش même pas rotation، راك محطوط après. يا جماعة فيقوا مع رواحكم، راكم قوة في الجزائر ويبقاو يخدموا بكم ويطيشوكم كيما الكلاب. فيقوا مع رواحكم. الحل للمشطوب كاين حل واحد، هو كاين زوج، كاين ربي اللي قادر على كل شيء، والحل راهو ما بين يديك. الحل هو ترجع الى وثيقة بجاية، ترجع الى الشطب ماشي الى المشطوب. يعني اي مشطوب من 88 الى يومنا هذا يعاود يتسوى ويرجع لخدمته ويعطيوه دراهمو ويخلصوا له dommages intérêts. كنديروا هذه برك، نزيدوا وراها نتبرع من اجتماع نتاع حمرة، اجتماع جنرال دحماني مع الكبران حجيله. يعني واش خلى grade général يتحاور مع كبران؟ 500,000 مشطوب، ما كانش ضباط، ما كانش des sous-officiers. جنرال يضيع بقدره على خاطر خايف، خايف من التنسيقيه. التنسيقيه تجبد عرورو 18 سنة هو على ال social، الديبوات اللي كانوا يديروا les importateurs، ولاد شنقريحه واش دار فيهم مزيان، ولاد الجنرالات الاخرين واش دار مزيات في الجنرالات الاخرين، باش les instruments تاع المؤسسة العسكرية. وما هوش حل. يتفضح. توصل له وين واش كانت دير الاداره كي كانوا يبداو يشطبوا. كانت غير تسني، كانت لاهية بولادها. رجع المشطوب وثقت بجاية، تبرع من اجتماع 23 جوان وقعد في الدار، حط التليفون ورجع لي بالاخبار. محمد علام يهضر معاك ونعرفهم مليح مليح الكلام هذا. يا جماعه، صحة فطوركم وربي معكم.